مرحبا جناية الحمام. اخوان، هاي الفيديو تصوير للمعلف الحمام. يعني جماعة تجيب وتطش اللقط او الحنطة، التسمية الحنطة او الغير المخبوط للحمام، يطشونه طش بالقع، وهذا غلط ما يصير، يمرض الحمام، يتعرض يعني العلف ماله كله ينترس، كله تكرمون الضروق من الحمام، والحمام اللي بيدود راح ينتقل من واحد لواحد. فش تسوون بهاي الطريقة؟ هذا المعلف هذا كلش ممتاز، طريقة جيدة وممتازة، هم يظل نظيف الأكل، وتدير الهن، تدير الهن. هذا الحمام من راح يشبع ويبقى عندك بالعلف، الشيلة ترجعه كل شي ما بيه نظيف. تعال، هذا الحمام راح يجي ياكل بهاي الصورة اخوان. واذا عجبكم الفيديو لا تنسى الاشتراك او الاعجاب على القناة ياسر الجميلي. تحياتي واحترامي لكل المتابعين.